Bonjour, السلام عليكم كيف دايرين لاباس عليكم j'espère que vous allez bien كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوني dans cette nouvelle vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم خاصة بالتلاميذ او الناس ديال اولى باك بروميير اني بكالوريا. غادي نشوفوا بيان سور التتمه ديال الامور او الحوايج اللي خاصين بلافغ ديال لابوط ميرفي. ديجا خدمنا لا فيش دو ليكتور وتكلمنا عليها وقلت لكم انها واحد الحاجه اللي مهمه بزاف كبطاقه تعريفيه كتجمع بزاف ديال المعلومات اللي خاصين بلافغ جينيرالمون. وبيان سور كتكون عندكم عليها واحد لا كاستيون في الامتحان كو سوا الامتحانات الصفيه او الامتحان الجهوي اللي عليه بيان سور هو اللي عليه العمده هو اللي داير عليه العام كامل. سي بور سا حفظوها وراجعوها مزيان. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوهاش غادي نخلي لكم لو لين ديالها في لابار دانفو باش هكذا تدخلوا وتشوفوا ديك لا فيديو. بالنسبه لا فيديو ديال اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لي بيرسوناج غادي نشوفوهم كاملين غادي نديتايو فيهم كل واحد شكون هو فاش خدام شحال في عمره شنو العلاقه اللي عنده مع البيرسوناج الاخر. وغادي نشوفوهم من لي بيرسوناج من لي بلو برينسيبال حتى لي سكوندير يعني غنشوفوهم الاكثر اهميه غادي نكنزلوا. الوغ اول بيرسوناج عندنا بيان سور هو اهم بيرسوناج كاين في الروايه اللي هو لو ناراتور اللي هو سيدي محمد. سيدي محمد سي لو ناراتور اي بيرسوناج برينسيبال يعني هو السارد وكذلك واحد الشخصيه مهمه او رئيسيه في القصه. الى 6 ans عنده 6 سنين. son seul ami est la boîte qui contient des objets ordinaires. الصديق ديالو الوحيد هو ديك لا بواط ميرفي اللي عنده ديك لا بواط صغيره اللي كيجمع فيها دي اوبجي. كل اوبجي منين كاينها مسمارها كل مره كيدير فيها شي حاجه اللي ما عندها حتى شي معنى اللي ما ماسوسياش مع حاجه اخرى. ما بالنسبه ليه هو هذيك لوبجي هي لامي الوحيد ديالو هي اللي كتحاول او اللي كتبعدو من المشاكل ومن ديك لا سوليتود اللي كيحس بها. Alors, سالينا من البيرسوناج برينسيبال اللي هو سيدي محمد. بيان سور عنده دوطخ كاركتير مي الحوايج اللي مهمين هما هادو. عنده 6 سنين عقلوا عليه عنده 6 سنين وعزيز عليه ديك لاباط ديالو وهو لو ناراتور على البيرسوناج برينسيبال. بيان سور معروف بالوحده ومعروف بزاف د الحوايج مي هادو هما الحوايج الرئيسيين. لالا زبيده. لالا زبيده سي لا مير دو ناراتور. elle croit beaucoup aux superstitions. لالا زبيده هي الام ديال لو ناراتور وكتفكر بزاف اولا كتامن بزاف بالشعوذه وبتوسكيي السحر وشعوذه وهذاك التخربيق كامل. عقلوا على هذا الكاركتير ديال لالا زبيده وعقلوا كذلك على الاسماء حيت كاين بزاف ديال الاسماء متشابهين. ندوزو دابا لعبد السلام. عبد السلام سي لو بير دو ناراتور. زبيده سي لا مير. عبد السلام سي لو بير دو ناراتور. Elle exerce le métier de tisserand. Il est aimé par son fils. Alors, c'est le père du narrateur, bien sûr, هو الأب ديال الناراتور كي exercer le métier الخدمة ديال تيسخان حائك كيصاوب الحيك ولا حياكة ولا داك الجلال ولا دوك الحياك. المهم الحيك راه معروفين سول ماماك اللي ما عرفتيش غنقول لك شنو هو الحيك. il est aimé par son fils وعزيز عليه هو عزيز على الابن ديالو يعني الابن ديالو كيبغيه بزاف اللي هو سيدي محمد. كنزة c'est la chouafa. Elle habite dans le rez-de-chaussée de la maison où habite le narrateur. Elle est connue par Tante Kenza et exerce le métier de voyante qui la rend très connue dans le quartier. Alors, Kenza هي شوافة كتسكن في لو ريد-شوسي ديال الدار اللي ساكن فيها سيدي محمد. لو ريد-شوسي هو الطابق السفلي ماشي البروميير ايطاج. الطابق السفلي ملي كندخلوا من الدار كنلقاو لو ريد-شوسي كتكون الدار الاولانيه التحتانيه كتسمى ريد-شوسي. Et après, qui est le premier étage et le deuxième. هي ساكنة في le rez-de-chaussée ديال نفس الدار اللي ساكن فيها لو ناراتور. elle est connue par Tante Kenza معروفة بزاف بخالتي كنزة أو الخالة كنزة. elle exerce le métier de voyante. هي خدمة ديالها هي أنها شوافة. الشواف هو سيد ربي qui la rend très connue dans le quartier. هذيك المهنة هي اللي خلاتها معروفة بزاف في هذاك الحي ديالهم يعني معروفة بخالتي كنزة الشوافة. ندوزو دابا لفاطمه البزيويه. فاطمه البزيويه سي لا فام d'Allel habite au deuxième étage partagé avec la famille de narrateur. فاطمه البزيويه هي مرات علال لو جاردينيي كتسكن في الدوزيام ايطاج بارطاجي افيك لا فامي دو ناراتور. هذاك لو دوزيام ايطاج بحال قلنا كاين قلنا الريد-شوسي فيه
هادشي غادي نشوفوه في الاخر ديال لا فيديو، ولا ندير لكم فيديو خاصه به نقسم لكم الدار ونعطيكم التقسيم ديال لي زيتاج كل واحد شكون ساكن فيه. كاين لو ريد-شوز اللي ساكنه فيه الشوافه، كاين لو بروميير ايطاج ساكنه فيه عيشه جو كخوا هي و الابنه ديالها زينب وراجلها دريس العواد. وكاينه دوزيام ايطاج ساكنه فيه لا فامي ديال لو نافاتور و لا فامي ديال فاطمه البزيويه. داكشي اش قال لك ساكنه في دوزيام ايطاج، داك لو دوزيام بارطاجي مقسوم اولا مشترك ما بينها هي وبين لا فامي ديال لو نافاتور. اي عندها لو جارديني اللي هو قلنا لك كيف ما قلت لكم هو عندها الزوج ديال فاطمه بزيويه، سي ليبو دو فاطمه بزيويه ترافاي كوم جارديني. هو الزوج ديال فاطمه بزيويه والخدمه ديالو سي ان جارديني. غادي نمسح لو طابلو الا بغيتو ديروا سكرين شوت بيان سور. غادي نمسح لو طابلو ونعاود نكتب لكم لي زوتر بيرسوناج وندوزو ان شاء الله للشرح. بالنسبه للشخصيات الاخرى غادي نلقاو زينب سي لا في دو دريس العواد اي رحمه اجي دو 7 ans. اللي ديتيستي بار سيدي محمد. زينب هي البنت ديال دريس العواد وديال رحمه اللي قلت لكم ديجا ساكنين في الدوزيام ايطاج، عندها 7 سنين وديتيستي بار محمد سيدي محمد، يعني ما كيحملهاش محمد، مقوته من طرف محمد اولا ما كيبغيهاش سيدي محمد. رحمه سي لا مير دو زينب، سي لا فام دو دريس العواد d'abord et la mère de Zineb. Elle habite au premier étage de la même maison. هي الام ديال زينب والزوجه ديال دريس العواد وكتسكن في البروميير ايطاج اللي في نفس الدار اللي ساكنه فيها الشوافه والعائله ديال سيدي محمد. Alors دريس العواد c'est l'époux de Rahma bien évidemment et le père de Zineb. Il travaille comme un fabricant de charrues. هو الاب ديال زينب والزوج ديال رحمه وكيخدم الخدمه ديالو فابريكون دو شارو، بحال الناس داك كيصنع المحرات اللي كانوا يحرطوا به ولا المحاريت. Il travaille comme un fabricant de charrues. هذه الخدمة ديالو. Le frère, c'est un homme barbu et maigre. Il fait l'objet du cauchemar pour Sidi Mohamed. Le frère هو الفقيه ديال المسيد اللي كيمشي يقرا عنده سيدي محمد. C'est un homme barbu, عنده لا بارب، عنده اللحية، et maigre ضعيف شوية. Il fait l'objet du cauchemar pour Sidi Mohamed، يعني كيخلع سيدي محمد لدرجة أنه كيطلع ليه في الأحلام ديالو، حيت كيبقى يهز واحد العصا وكيضربهم حيت كيحفظهم القران في هذيك ليكول كورانيك. نتوما راكم عارفين التقاليد والعادات ديالنا، الا كان شي واحد منكم ما كنظنش نهائيا قريتو في المسجد. المهم الناس القدامين كانوا كيصيفطوا وليداتهم للمسجد كيقراو القران قبل ما يدخلوا المدرسه، وكيكون عندهم بيان ايفيدامون واحد الفقيه اللي كيقريهم وكيشحطهم بواحد العصايه الا ما حفظوش القران. هو هذاك الفقيه. دريس لو تينيو سي لابرونتي دو معلم عبد السلام. اللي سيرفيابل لابرونتي بحال قلنا المتعلم. معلم عبد السلام كاين عنده واحد المتعلم صغر منه كيعلمو. سي دريس لو تينيو سي ان نوم بيان سور سي كيلكان دو سيرفيابل، يعني سيرفيابل يعني بحال قلنا ظريف اولا مطيع، كيطيع في العمل ديالو وكيقدم الخدمات ديالو على احسن وجه. ظريف الله يعمر هضر. لالا عيشة, c'est l'amie proche de Lalla Zoubida et l'ancienne voisine de toute la famille, bien sûr, de famille de narrateur, détestée par Sidi Mohamed. Sidi Mohamed ما كيجالس وما كيحملش عباد الله. هي لالا عيشة هي الصديقة ديال زبيدة اللي هي الأم ديال سيدي محمد، وكانت الجارة ديالها القديمة، فكانت ديك الساعة ساكنة حداهم مع لا فامي بيان سور، جارة لا فامي ديال النغطة، جارة صاحبتها زبيدة، يعني كانت من قبل جارتها وكانوا مصاحبين، ومن بعد ما بقاتش ساكنه مع حداها ولكن بقات ديك لاميتي بيناتهم. ديتيستي بار محمد عاوتاني سيدي محمد ما كيحملهاش بحال زينب. غادي نتعرفوا بيان سور علاش ما كيحملهاش. غنبقاو لنا هاد لي بيرسوناج. مولاي العربي سي لو ماري دو لالا عيشه اللي ديجا كتبنا في لو طابلو قبل. Il fabrique des babouches. Il s'est remarié avec la fille de Abdelrahman le coiffeur. مولاي العربي هو الزوج ديال لالا عيشه، كيصاوب لي بابوش، هو صانع ديال لي بابوش البلاغي تقليديين، وغادي يعاود يتزوج بلا في دو عبد الرحمن لو كوافور، حيت هو ديجا متزوج بلاله عيشه وغادي يمشي يتزوج عليها واحد السيده اخرى اللي هي بنت عبد الرحمن لو كوافور. سيدي محمد بن طاهر سي كي سيدي محمد بن طاهر سي ان كوافور كي هابيت او ميم كارتيي دو لو ناراتور، يعني كيسكن في نفس الحي اللي ساكن فيه لو ناراتور. سا مور بروفوكا دو لا فيير شي سيدي محمد، غادي يموت وداك الموت ديالو غادي يخلق واحد العهالة ولا واحد الخوف تجاه
سيدي محمد وغادي تجي السخانه ولا الهلوسه. عبد الله ليبيسي، معروف بعبد الله ليبيسي. سي ان ايبيسي، يعني عنده واحد الحانوت ديال البقاله. Sa boutique est située à Haffarine. Le narrateur est fasciné par les récits fantastiques d'Abd Allah. هو ايبيسي كيف ما قلنا، عنده حانوت ديال المواد الغذائيه وداكشي، ولا بوتيك ديالو كاينه في الحفارين، واحد المنطقه واحد البلاصه كاينه في فاس سميتها الحفارين. لو ناراتور اي فاسيني باغ لي ريسي راكونتي باغ عبد الرحمن، حيت داك عبد الرحمن كيبقى يعاود بزاف لسيدي محمد دي زيستوار، كيبقى يعاود ليه دي ريسي، و لو ناراتور عزيزين عليه دوك لي ريسي اللي كيعاود ليهم هذا، اللي كيعاود ليه هذا عبد الله. حموصه، حموصه سي لو كاماراد دو كلاس دو ناراتور. سون فري نون اي عزوز براده. حموصه هو واحد لامي اولا لو كاماراد ديال لا كلاس اللي كيقراو فيها بيان سور لو ناراتور، هو لامي ديال لو ناراتور في لا كلاس، والاسم ديالو الحقيقي هو عزوز براده. هو سميتو عزوز براده ولكن مكنين عليه حموصه، حيت بيان سور دائما كيكونوا بيناتنا دوك الكنيات ملي كنكونوا صغار كل واحد كيكني على شي واحد شي حاجه. هذا مكنين عليه حموصه ولكن لو نون فري سي عزوز براده. سي عبد الرحمن سي لو كوافور دو معلم عبد السلام، هو هذا الابنه ديالو اللي غادي يتزوج بها، مولاي العربي. سي لو كوافور دو بير دو ناراتور دو عبد السلام، دو معلم عبد السلام. Sidi العرافي c'est un voyant chez qui la mère du narrateur se rend avec la Aïcha pas pour le consulter. سيدي العرافي هو واحد الفويون، واحد العارف على ما كيقولوا شواف، هو اللي غادي يمشي عنده لاله زبيده لا مير دو ناراتور، هي ولاله عائشه صاحبتها، باش يسولوه على شي حوايج. المهم كيمشيو عندهم، كيمشيو قلت لكم كيامنوا بزاف بالشواده. ندوزو دابا لي بيرسوناج الاخرين اللي باقيين لينا. هاد لي بتي بيرسوناج هما لي بيرسوناج تقريبا اللي ما مهمينش بزاف في القصه، غير خاصكم تعرفوهم بيان سور حيت مذكورين، تعرفوا كل واحد الفونكسيوناليتي ديالو شكون هو. سلامه سي لا ماريوز بروفيسيونيل الى لا فودا نون. سلامه هي واحد هي كتخدم الخدمه ديالها بحال قلنا خطابه اولا المهم داكشي ديال العراسات، وعندها واحد الصوت بحال ديال الراجل. زهور اون فوازين دو لاله عيشه. زهور هي واحد الجاره ديال لاله عيشه، مهم مذكوره سميتها زهور، خاصكم تعرفوا شكون هي زهور، جاره ديال لاله عيشه. لاله خديجه سي لا فام دو لونكل عثمان. لاله خديجه هي الزوجه ديال عم عثمان اولا خال عثمان. لونكل عثمان سي لو فييار، سي ان فييار، واحد السيد ولا واحد الراجل عجوز كبير. وخديجه لاله خديجه هي الزوجه ديالو، هي صغر منه بزاف، كتبان بحال بنته ولا حفيدته، هو راجل كبير في العمر. ماري دو لاله خديجه اي اونسيان ميتر دو مباركه، هو بحال قلنا السيد ديال مباركه، واحد السيده سميتها مباركه كان هو السيد ديالها، السيد ديالها ديك الوقت، زعما كان داكشي ديال الاسياد وديال العبيد، اولا هي كانت الامه ديالو. مباركه اونسيان اسكلاف دو لونكل عثمان، يعني هو كان السيده ديالها وهي كانت اسكلاف عنده، كانت عبده اولا كانت امه. مباركه. لاله فطوم سي لا كاسير دو بامور. لاله فطوم هي ديك السيده اللي خدامه في البامور اللي هو الحمام التقليدي ديالنا، وهي كانت تاخذ لي تيكي ولا لا كاسير، كانت هي اللي كتخلص وكتعطي لي تيكي لي كليون. هما لي بيرسوناج اللي بقاو. جيسبر هادشي يكون فاتكم ويكون باين لكم بيان سور، ويكون الشرح واضح. غادي تبقى ليا واحد الحاجه فقط انني غادي نعاود نكتبها لكم، واللي هي الدار ديال الشوافه اللي ساكنين فيها دوك لي فامي، باش هكذا تعرفوا تبقى لكم في المخيله الدار ديال الشوافه وشكون ساكن في كل ايطاج، باش هكذا تبقاو عاقلين عليها في دماغكم. اول حاجه كاين لو ريد-شوسي، اولا قبل ما نبدا دار الشوافه سو تروف على بورت دو درب النوال، كاينه في الدرب في الدخله ديال درب النوال، واحد الدرب سميتو درب النوال في فاس. هذيك الدار ديال الشوافه كاينه تماك. الوغ هذيك الدار كتكون من 2 ايطاج والغيد-شوسي بيان سور. لو ريد-شوسي قلت لكم هو ليطاج التحتاني، وكيتسمى الايطاج كيتسمى ريد-شوسي. السفلي كنقول ليه السفلي، ساكنه فيه لا طونط كنزه. لا طونط كنزه اللي هي الشوافه، اللي هي لا فويونت، كنسميوها اللي بغينا، يا اما طونط كنزه يا اما الشوافه يا اما لا فويونت، بحال كندو نطلعو لبروميير ايطاج. شكون كنلقاو فيه؟ بروميير ايطاج كنلقاو فيه رحمه، كنلقاو فيه دريس العويد، وكنلقاو فيه زينب. يعني رحمه ساكنه مع راجلها دريس، وزينب بنتها. وكنطلعو دابا الدوزيام ايطاج. الدوزيام ايطاج هو اللي كاين فيه دو فامي بارطاجي،
اللي فيه لا فامي ديال سيدي محمد. كاين فيه معلم عبد السلام، لاله زبيده، سيدي محمد، عبد السلام مراتو زبيده، وسيدي محمد ولدهم اللي هو ناباتور. هادي لا فامي الاولى. لا فامي الثانيه كاين فيها علان، فيها علان لو جارديني اي هادي مراتو فاطمه البزيويه. هادو هو ليطاج الثاني اللي قلنا قبيله بارطاجي افيك لي دو فامي. هذه خطة فقط باش انكم تحاولوا تعقلوا على هذا، على الدار وشكون ساكن فيها وهذاك الشيء كامل. المهم جيسبر هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، واخا جات طويله مي مفيده جدا. كنتمنى تشوفوها من الاول حتى الاخر، نتمنى تعجبكم وتبارطاجيوها بيان سور مع الاصدقاء باش تعمل فائده. ديروا لي ان لايك وخليوا لي ان كومونتير وقولوا لي كيف جاكم المحتوى ولا كيف جاكم لي فيديو، واش نكمل او لا. وبيان سور تابوناو الا كنتو مازالين جداد وما تابونيتوش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. تهلاو في راسكم حتى في نوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.